السلام عليكم. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على قناة وصفات أمي الغالية. نتمنى دائما تكونوا بخير. نشكركم بزاف على حسن المتابعة وعلى تعليقاتكم الطيبة والرائعة والجميلة واللايكات. الله يحفظكم ويسعدكم يا رب. اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم وصفة ولا أروع من ضمن الوصفات المطلوبة بكثرة عندي في القناة. راح نحضروا إن شاء الله البيتزا السائلة الفصول الأربعة بالحجم العائلي بمقادير جد مضبوطة، بطريقة تحضير سهلة وبسيطة. من اليوم راح تستغنوا على جميع الوصفات وتعتمدوها. على بركة الله نبدأ في المقادير وطريقة التحضير. إذا نبداو نوجدوا صلصة البيتزا، نبدا بها هي الأولى. بالنسبة للمقادير نحتاج 2 حبات طماطم كما راكم تشوفوا قشرتهم نحيت لهم القشرة. نحتاج نصف بصلة متوسطة الحجم. نحتاج نصف ملعقة كبيرة طماطم مصبرة، نصف ملعقة كبيرة الهريسة. نحتاج فص ثوم، الملح، ملعقة صغيرة سكر عادي. نحتاج الزعترة والفلفل الأسود، نسيت ما حطيتوش مع المقادير. وتقدروا تزيدوا التوابل اللي تحبوهم وتفضلوهم. نبداو في طريقة التحضير. نجيب المقلاة تاعي راح نحطها على نار متوسطة ونحط فيها كمية قليلة تاع الزيت ونقلي البصلة، ومن بعد راح نزيدو الطماطيش والهريسة والطماطم مصبرة والثوم والملح والسكر والزعترة والفلفل الأسود. راح نخلط مليح ونحط الغطاء للمقلاة ونخليها دائما على نار متوسطة حتى يطيبوا، ومن بعد راح نميكسيهم، وبهذه الطريقة نتحصلوا على صلصة البيتزا. نروح للخطوة الثانية، راح نحضروا عجينة البيتزا السائلة. بالنسبة للمقادير نحتاج 3 كيسان ونصف من الفارينة أو الطحين. نحتاج كمية من الماء الدافي راح نشمخوا به العجين تاعنا. نحتاج نصف كاس حليب دافي. نحتاج ثلث كاس زيت ما يعادل تقريبا 11 ملعقة كبيرة. نحتاج كيس خميرة الحلوى ما يعادل 10 غرام. نحتاج نصف ملعقة كبيرة خميرة الخبز ما يعادل 5 غرام، وملعقة كبيرة سكر عادي، ونصف ملعقة كبيرة من الملح. وبالنسبة لقياس الكاس المستعمل دائما قياس 220 مليلتر. نبداو في طريقة التحضير. كما راكم تشوفوا هنايا راح نزيد للفارينة الملح والسكر والخميرة ونخلط مليح. راح نزيد ثلث كاس زيت ما يعادل 11 ملعقة كبيرة، ونزيد نصف كاس حليب دافي، ونبدا نشمخ العجين تاعي بماء دافي. ما تستعملوش ماء سخون بزاف، الماء دافي. في كل مره راح نزيد الماء حتى نتحصلوا على عجينه سائله. كما راكم تشوفوا الماء راح نزيدوه بشويه، يعني راح نزيدوه تدريجيا حتى نتحصلوا على القوام المطلوب. بالنسبه لكميه الماء ما نقدرش نعطي لكم كميه محدده، لانه نوعيه الفارينه تختلف، كاينه نوعيه تتشرب ونوعيه ما تتشربش. هنا من بعد ما تحصلنا على هذا القوام كما راكم تشوفوا راح نزيد كيس خميره الحلوى الوزن 10 غرام ونخلط مليح هكذا بهذه الطريقه. وكما راكم تشوفوا هنايا راني بينت لكم قوام العجينه. هذا هو القوام اللي تحصلنا عليه. هنا راح نغطيها ونحطها في مكان دافي ونخليها ترتاح تقريبا مدة 30 دقيقة فقط. هذا مكان. إذن بالنسبة للحشو كما قلت في أول فيديو راح نحضروا بيتزا الفصول الأربعة. نحتاج كمية من اللحم المفروم قليته في شوية زيت وملح. نحتاج كمية من الفطر أيضا قليته في شوية زيت وملح. نحتاج كمية من الثوم والزيتون الأخضر والزيتون الأسود والفلفل الأخضر والبصلة. ويبقى التزيين دائما اختياري، ديروا واش عندكم في المنزل وواش تحب عائلتكم، يعني ماشي لازم ديروا الفصول أربعة، ديروا فصل واحد فقط، ديروها باللحم المفروم بوحدو ولا بالدجاج كما تحبوا. هنا نجيب الصينيه تاعي راح نحط لها ورق الطهي ونمسحوه بالزيت. نزيد نرش عليه السميد
اذا هاي لكم العجينه نتاعنا. من بعد ما خليتها ارتاحت مده 30 دقيقه راح نقسمها الى نصفين، ما نحطش كامل الكميه. كملاحظه مهمه جدا، العجينه تاعكم لازم تقسموها الى نصفين، ما تحطوش كامل الكميه، والا البيتزا نتاعكم راح تجيكم بزاف خشينه وترجع لكم فطيره او مطلوع. نبدا نوزع العجينه تاعي بالتساوي، او تقدروا تحطوا شويه نتاع الزيت في يدكم وتوزعوا العجينه تاعكم بالتساوي بسمك رقيق. نبدا نوزع صلصه البيتزا شويه، ما نكترش، هكذا. نعاود لكم للافاده، العجينه تاعكم قسموها الى نصفين، ووزعوا العجينه تاعكم بالتساوي بسمك رقيق باش البيتزا تاعكم ما تجيكمش بزاف خشينه. حطوا شويه نتاع الزيت في يدكم ووزعوا العجينه نتاعكم. هنا نبدا نحط الجبن. بالنسبه لنوعيه الجبن اللي استعملته اليوم، استعملت جبن جودا. نزيد نوزع البصل، راح نزيد نوزع الفلفل الاخضر. هنا تقدروا تعوضوا الفلفل الاخضر بالفلفل الاحمر كما تحبوا. راح نزيد نوزع الزيتون الاخضر. هنا راح نشكل مربعات بالجبن هكذا بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. اذا في المربع الاول راح نوزع لا فيونداشي، اللحم المفروم، هكذا. وفي المربع الثاني راح نحط الثوم. وفي المربع الثالث راح نحط لي شامبينيون. وفي المربع الرابع راح نحط اللحم المفروم ولي شامبينيون والثوم. نعاود لكم للافاده، ماشي لازم ديروا بيتزا الفصول الاربعه، ديروا بيتزا بفصل واحد فقط، يعني ديروا لا فيونداشي بوحدو ولا لي شامبينيون ولا الثوم ولا كيما تحبوا. وفي الاخير كامل راح نزيد الجبن ونزيد الزيتون الاخضر، الزيتون الاسود عفوا. وفي هذه اللحظات الفرن تاعي راهو سخون، سخنته مسبقا. البيتزا راح نطيبها في 190 درجة ومدة طهي 20 دقيقة، يعني راح نخليها حتى تحمر من التحت ونتأكد باللي طابت ونحيها. ناخذ الصينية تاعي نحطها في الفرن ونطيبوا البيتزا نتاعنا ونشوفوها فيما بعد ان شاء الله. إذن هذا هو الشكل النهائي للبيتزا السائلة الفصول الأربعة بالحجم العائلي اللي حضرتها معكم اليوم. كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله، تجي بزاف بنينة خفيفة، والنتيجة راهي أمامكم. كما نقولوا الصورة تعبر. صراحة ننصحكم تجربوها، لأنه فعلا هذه الوصفة رائعة جدا وتستحق التجربة، وراح تعتمدوها من اليوم وتستغنوا على جميع الوصفات. حضرناها بمقادير جد مضبوطة، وطريقة التحضير سهلة وبسيطة جدا، يعني أي مبتدئة تتبع الفيديو للأخير وتتبع الخطوات جيدا وتتقيد بالمقادير راح تحصلوا على نفس النتيجة. إذا كانت هذه هي الوصفة تاع نهار اليوم، نتمنى إن شاء الله تنال إعجابكم. وأكيد إذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفادة. واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم إن شاء الله كل جديد من وصفاتي الاقتصادية والسهلة والسريعة. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. في أمان الله.